كوكو البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. انصوتكم اليوم بوغ نوفيل فيديو وغادي نكملوا في لا ميم سيري ديال حمايه البشره من اشعه الشمس. واليوم اون فا ديكوفرير انصومبل هاد لا كريم ديال افين. Donc c'est une crème très haute protection, l'Ismitra B-Protect SPF 50. Elle est spéciale peau sensible et en plus de ça la teinte ديالها est universelle, c'est-à-dire que إلا كنتي بيضاء كتادابتا مع لا كارناسيون ديالك وكتولي كتعطيك لا كولور بيضاء لا كوفرونس باللون ديال البشره ديالك. إلا كنتي سمراء كتعطيك لا كارناسيون ديال بشره سمراء. دونك فاش شفتها وشفت الكونسيبت ديالها جو me suis dit pas mal, pourquoi pas la tester, sachant que البنات elle fait que 30 ml contrairement les autres crèmes اللي مثلا كيبداو من 50 ملل الفوق والثمن ديالها شويه طالع. دونك جو مسوي دي الكاليتي خصها تكون شويه اكثر من لي زوتر باسكو خديتها تقريبا 13 اورو il me semble وكيف قلت لكم فيها غير 30 ملل. دونك كتجي هكا صغيره فين فاسيل ا غليسي هكا في الساكاما تاخديها معاك بارتو. فرانشمون سا سي ان بون كوتي. دونك في هاد لا فيديو اون فا تيستي توت انصامبل لا كوفرونس لا تيكستور اي لا توني ديال هاد لا كريم وغادي نشوفوا واش elle mérite son prix ولا لا. واش النيت elle correspond à tout type de peau puisque apparemment elle correspond à peau sèche, mixte, à grasse, normale aussi. et في الاخر ديال لا فيديو on va faire un récap اللي غادي نقول لكم اشنو الراي ديالي بصراحه. بون انا افي ما كيعرفوني ما كنعرفهم دونك غنعطيكم الراي ديالي بصراحه. لا كوفرونس ديالها واش كتغطي لي طاش او لا، واش فريمون كتادابتا مع لا كارناسيون و تو سا on va le voir ensemble. نخليكم على فيديو سي بارتي. دونك البنات هنا اول حاجه بديت بها هي انني رشيت على وجهي هذا مستخلص النعناع اللي كنت وريتكم في فيديو سابق. مزيون كيسد المسام وكيحيد لينا ديك لا فاتيك من الوجه. دونك بور لا دوزيام ايتاب غادي ناخذ لا كريم ديال افين بي بروتكت. وهنا البنات غادي نوري لكم لا تيكستور ديالها كتجي هكا بيضه مي فريمون بيضه كوم ان ايكرون سولير. هادوك اللي ما كيكونوش تانتي اين فوا كنحطها على لابو ديالي وكنبدا ندمج فيها كتاخذ اللون ديال لابو ديالي. ها نتوما شوفوا كيفاش غتندمج مع اللون ديال البشره ديال ايدي. والبنات الي تري تري ليجير فريمون خفيفه كتخلي لينا واحد لو كوتي غلوي ما كتنشفش لينا البشره يعني ماشي مات بالمره وكتخلي لينا داك لو كوتي ايدغاتون. جي لامبرسيون كو ان فيها دي زاكتيف ايدغاتون بيسكو كتخلي لينا البشره هكا غلوي و فريمون بيان ايدغاتي. دونك هنا البنات كيف ما كتشوفوا غادا نابليكي لا كريم ديالي وغادا ندير ان بون كونتيتي. نتوما عارفين لي كرون سولير ضروري ما ديروا يعني كميه كافيه للوجه. الا بغيتو لا كريم دير لكم الخدمه ديالها وتحمي لكم وجهكم من اشعه الشمس. دونك نتوما كيف ما كتشوفوا غادي نابليكيها بالايدين ديالي ومن هنيت نعرف اسكو الا كثرت منها واش كتخلي ليا داك لو كوتي كيكي في الوجه ديالي وكيبان هكا مجير. دونك فرانشمون نو واخا كثرت منها كاينين لي كريم اللي كتكثروا منهم وملي كدهنوهم كيبقى هكاك الوجه كيبان مجير. هذه با دو تو مي فريمون با دو تو. حتى ديك البيوضيه ديالها اللي كتكون قبل ما كتبقاش تبان. ها نتوما غادي تشوفوا في الاول وجهي غادي يكون يبدا يبان شويه بيض على العنق ديالي. من بعد حسيت ان لا كريم فريمون خدات اللون ديال البشره ديالي كيف ما كتشوفوا. ensuite غادي نستخدم هاد لونتي سيرن ديال ميبلين اللي بريزونطيت لكم في كاع لي دارنيير فيديو ديالي تقريبا. سي ان تري تري بون لونتي سيرن هكا ديال تو لي جور. رابور كاليتي بري الي جينيال. دونك كنابليكي حتى هو بلي دوا باش نخلي داك لو كوتي ناتوريل ما يجيش تحت عينيا بلو شارجي كو لو ريست دو مون فيزاج.
ابخي غادي نستعمل هاد لا بودر اللي كنت ديجا بريزونطيت لكم في اون اوتر فيديو. دونك كنت خديتها من تايلاند، سي مارك تايلانديز، الي تري تري بيان، ال فلوت لا بو، ما كتخليش لينا اللون، الا لاحظتوا تحت عيني غيبقى نفس اللون ديال وجهي كامل. دونك سي فريمون بور تو لي جور. عزيز عليا نفيكسي بها هكا لونتي سيرن اي ماتيفي لا زون تي سورتو، حيت عندي لا زون تي فريمون دهنيه. انسويت كناخذ هاد لو برونزير ديال يف روشي اللي فريمون كنستعمل دوبي ان مومون، وانتم شفتوه كيفاش قربت نساليه. دونك هذا كيفكرني بزاف اولا بينيفيت، تقريبا لا ميم تانت. دونك كنستعملو هكا باش ندفي شويه الوجه ديالي، كنديرو في هكا في الفرون ديالي، كنديرو تحت لي بوميد ديالي ان بو بارتو باش نبين وجهي هكا مدفي ونعطي شويه اللون. ensuite كناخذ هاد البلوش اللي كنت خديت من ايسونس، فرانشمون تري تري بيان، والبري ديالو il était pas cher du tout. donc c'est une couleur هكا د باربي كتخلي لينا une bonne mine فريمون مزيون، et la tenue elle est correcte، يعني كيبقى شاد لينا النهار. ودابا لي سورسيل بيان سور قبل ما نعمروهم حتى كنمشطوهم البنات فريمون مزيان، عاد كنعمروهم. دونك هنايا غادا نعمر الفراغات اللي كيبقاو ليا بهاد لو جيل ديال الحواجب اللي كنت خديت من ايسونس. و بيان سور جو في با ماتاردي، ديجا كنت درت لكم واحد لا فيديو اللي جي بيان اكسبليكي كيفاش هكا كنطراسي الحواجب ديالي اولا كيفاش كنصايبهم في الدار. دونك نقدر نخلي لكم لو لين في لا بار دانفو. اي مانتونون غادي نمشيو لي زيو. دونك هنا غادي ناخذ البيوتي بلاندر اللي خدمت به قبيله لونتي سيرن ديالي. دونك داكشي اللي بقى فيه غادي نستومبي به لي بوبيير ديالي غير بور اونيفي هكا شويه فوق العينين ديالي. من بعد غادي ناخذ لو بام برونزير ديال يف روشي اللي خدمت به، وغادي نديرو كوم كولور دو ترانزيسيون. دونك هكا في كسره العظم غادي ندير ان بو بارتو، غادي ننزل حتى سور لا بوبيير موبيل. وهنا غادي ناخذ اون كولور اوبرجين هكا كتجي موف من لا باليت ديال ريفولوسيون. نتوما تقدروا تاخذوا اي كولور هكايا اوبرجين الا بغيتو ترياليزيو لو ميم ميك اب دو جور. دونك كيف ما غادي نشوفوا انا هنا غادي نخدمها فريمون ان بو عشوائيا. دونك كنخدمها في كسرة العظم وكذلك في لابوبيير موبيل، ومن برا لداخل ومن الداخل من برا. كنحاول ندمجها شويه مع هذيك لا كولور ماروني ديال البرونزر اللي درت ديجا، وشوفوا كيفاش كتعطي ان روغار مزيون هكا للعين بوغ ان ماكياج دو جور. سي فريمون با مال. Et bien évidemment كيف ما غتكونوا لاحظتوا جادور نكحل عيني من الداخل. دونك سي سكو جو في هنايا بهاد لو كريون ديال ال اي جيرل مزيون ما كيسيحش. دونك غادا نكحل عيني من الداخل، بويا غادا ناخذ ديك لا كولور اوبرجين اللي خدمت بها من الفوق، وغادي نحاول استومبي بها داك الكحل اللي درت من تحت العين ديالي. ensuite غادا ناخذ هاد لو هايلايتر ديال ريفولوسيون اللي غادا نديرو في مدمع العين تحت لي سورسيل ديالي وكاع البلايص اللي باغا نعطيهم اضاءه، مثلا اللي فوق لي بومات والوسط ديال النيف ديالي. Et pour les lèvres, donc غادا نبدا بهاد لو كريون ديال ايسونس اللي فريمون مزيون ا 1 اورو غزال. دونك كنتراسي هكايا لي ليفر ديالي. انsuite جونشين بهاد لو جامبو ديال ادوبت كوم روج ليفر. لودور ديالو غزال البنات جلادور. دونك كنابليكيه كوم ان روج ليفر هكا، ولكن كنحاول استومبي شويه. ensuite je passe au mascara. Voilà البنات كيف ما شفتوا في لا فيديو لا تكستور ديالها اي تري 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 ليجير اي اون بليس كتخرج فريمون بيضاء اون فوا كتايطاليها elle s'adapte avec la carnation effectivement
كيف ما شفتوا غادي نقرب لكم هنايا باش تشوفوا جي با دو ديفيرونس ما بين العنق ديالي وهنايا يعني تحت الخد ديالي فريمون ما كنلقاش ان ديفيرونس يعني التيان فريمون سي بروميس اللون هو هذاك بالنسبه ليا لا توني ديالها فرانشمون عندي بشره دهنيه دونك لا جو لي ابليكي ابوبري يا 2 اور تسنيت شويه قبل ما ندير لا فيديو بون 2 اور سي با سوفيزون باش انني نقول واش فريمون كتيدم ليا البشره او لا مي تسنيت شويه باش نعرف واش فريمون غادي تزيد ليا البشره ديالي ساشون كو انا لا زون تي كتزيد بالزربه دونك 2 اور جو me suis dit peut-être c'est suffisant et là j'ai pas vraiment plus que d'habitude normal donc je pense que elle peut s'adapter à les peaux mixtes à grasse aussi. Bon, pour les peaux sèches, elle عندي كيف ما قلت لكم mix donc عندي هنايا les joues sèches وعندي عندي la zone T اللي grasse. بالنسبه لهنايا فرانشمون سي تري تري بيان جادور ما كتبانيش دايره شي حاجه ثقيله ما كتبانيش دايره بحال شي فون دو طون كتحسي بشي ماسك كتحسي فريمون بالبشره ديالك خفيفه le seul bémol bon je sais pas si c'est un bémol ou pas parce que انا j'aime bien mais ما كتدرقش la couvrance ديالها est vraiment légère c'est-à-dire que الا كانوا عندك دي طاش انك تدرقيهم ما غاديش تدرق لك لي طاش كاع كتعطيك واحد لا تانت اللي مزيونه هكا ان بون مين كتعطيك ما كتدرقش بارابور فيشي ديال فيشي فريمون زعما elle est épaisse et automatiquement la couvrance ديالها طالعه هذه elle est très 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 légère bon انا ابليكيتها بلي دوا دونك عاوتاني راكم عارفين الا ابليكيتي الحاجه بلي دوا وايطاليتيها لا كوفرونس ديالها كتمشي ما اسيتش انني نديرها بالبانسو مي باغ اكزومبل الا شفتوا هنايا عندي واحد لا تراس ديال بوطون يلا حيد ليا عاد بدا كيبرا دونك هو كيبان دونك انايا جلادور فرانشمون عجبتني لا توني ديالها عجبتني لا كوفرونس ديالها وكيف قلت لكم البنات اللي عندهم دي تراس وبغاو يغطيوهم ما تصلحش لكم دو تو بيسكو غادي تخلي لكم دوك لي تراس كيبانوا يعني كنتو باغيين ديروها وتغطيو انسويت بانتي سيرن او لا هكا غير دوك لي تراس اللي بقاو لكم بوركوا با دونك فوالا البنات كان هذا هو الراي ديال هاد لا كريم مي ان توكا جو نو ريغريت ابسوليمون با انني شريتها فرانشمون سي ان توب نقدر نرد عليكم الا بتبدل الراي ديالي في une autre vidéo mais franchement je ne pense pas la tenue j'adore le seul bémol كيف ما قلت لكم كيبقى هو لا كوفرونس و لا كونتيتي ديالها بون لا فورم كيف ما قلت لكم جيم بيان فاسيل انك ديريها في الساك ديالك فين ما درت واحد 2 اور et 3 اور تقدري تعاودي تابليكيها بون افن هنايا داروا لي غادا شويه 30 ملل سي با بوكو سورتو بور une crème solaire نتوما عارفين لي كريم سولير كنيوتيليزيوهم تقريبا بريسك tous les jours الا كنا كنخرجوا tous les jours دونك الا كنت غنستعملها tous les jours je pense غادي نساليها في ميم با ان موا مي بون اي فوالا البنات لا فيديو ديالي وصلت لافان ديالها كيف ما كنوصيكم ديما n'oubliez pas liker et partager la vidéo au maximum et ما تنساوش تشتركوا على القناه الا كنتو مازال ما اشتركتوش كنقول لكم je vous adore et à la prochaine.